السلام عليكم ورحمة الله. أنا غادة ياسين من مصر عشان الطعام الكوري. هعمل النهارده طبق بانشان أو طبق جانبي كوري زي المخللات كده عندنا، اسمه أوبي سوباكي أو مخلل الخيار. بنبدأ طبعا بنجيب خيار، يعني نحاول على قد ما نقدر إن هو يكون طويل كده ومقاسه قريب من بعضه. ممكن نجيب شايبس او ممكن نجيب بصل اخضر او كرات زي هو متوفر في الصيف وكده كرات، بس اهم حاجه ان احنا نكون حريصين ان احنا نغسله وننضفه كويس قوي واحده واحده، يعني نتعب فيه شويه. جزر، ده توم مفري، شطه، بصل. في الصيف ما بيبقاش متوفر الفجل الكبير اللي بنبشره وكده، بس افضل بديل ليه او بيبقى متوفر جدا في الصيف كمان اللي هو الفجل الاحمر، وبيدي نفس النتيجه. ده قطعه جنزبيل، يعني حوالي معلقتين جنزبيل اخضر، وسكر وملح وصويا صوص. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم بنجيب الخيار وننضف كده الحرفين اللي من بره دول اللي بيبقوا مطرح الزراعه بتاعته، وبنقسمها يعني حوالي نصين، نحاول على قد ما نقدر يعني يكونوا مساويين لبعض. وبعدين بنشقها وما نوصلش للاخر، ومره تاني بنشقها كده 4 قطع بس للاخر متماسكه، ونحطها كده تاني زي ما احنا شايفين، وتاني واحده خلاص نحطها كده كده. نستمر بقى لحد ما نخلص الكميه كده. بقى خلصنا، يعني ده كيلو خيار، بنحط له بقى ايه نص كوبايه ملح. الكيلو بنحط له نص كوبايه ملح ونملحه بيها ونقلبه معاها لمده 30 دقيقه نص ساعه، وكل شويه نقلبه كده تاني، يعني ما نسيبوش ايه من غير تقليب عشان الملح يتقلب فيه كل شويه. طبعا الملح هيدبله شويه وهيبقى غير كده. على بال بقى ما يتحط في الملح شويه هنبتدي بقى نعمل ايه في الحاجات التانية. هنبدا نجيب الكرات، كميه كده من الكرات، مش هنخلطها صغير قوي، يعني طويل شويه كده، يعني حوالي 2 سنتي 2 سنتي ونص كده. ونحط بسم الله كده في طبق. ونجيب بصلة متوسطة يعني، ونحاول نقطعها رفيع بس ما نبشرهاش، يعني على قد ما نقدر ان احنا ايه نرفعها كده شويه. بس كده قطعناها، نحطها الخلطه بتاعتنا. بعدين نجيب الجنزبيل ونخرطه كده رفيع، نفرمه شويه. الجنزبيل ده كان في الفريزر وبطلعه وبستعمله عادي جدا، مفيش اي مشكله. نعمه كده شويه، يعني يبقى زي مقاس التوم، يبقى زي كده اهي. بعدين بقى هنجيب الفجل الاحمر الجميل ده ونقشره، وممكن حتى ان احنا نسيب اللون الاحمر الجميل ده فيه، مش مشكله يعني. وسبت واحده حتى بلونها عاجبني، اللون الاحمر ده مش عايزه انا نبشره، يعني ما نحاولش نقطعه لانه هيطلع معانا يعني تخين شويه، فنبشره احسن. خلي بالنا من ايدينا طبعا.
المحمر هيطلع شكله ايه. سلام. طالما مغسوله كويس ونضيفه مفيش مشكله، ممكن نسيبها بشرة. خلاص. الله، طلعت حلوه الحمد لله. طبعا كده حطينا هنا ايه، البصل والجنزبيل البصل والجنزبيل والكرات والفجل. نحط بقى وهنشر بقى الجزر. جزرة متوسطة للكيلو. بعد ايام قشرناها عشان ما نجرحش ايدينا ونتعور. احلى حاجه في الاكل الكوري ان كل حاجه فيها مغذيه جدا جدا، يعني الخلطه دي لوحدها قيمه غذائيه عاليه. هنحط بقى الثوم 1 2 3 معالق، ممكن 4 على قد ما نقدر. لما نيجي نعمل الكيمتشي ما نفضلش بقى ان احنا نقعد نعمل فص، ممكن نقشر كميه ثوم ونحطها كلها في الايه، في المفرمه او في الكبه. 1 صويا صوص، 2 3 5 معالق صغيرين او 3 معالق كبار صويا صوص. ولو في صوص السمك اللي هو صويا صوص بطعم الاسماك برضه يبقى حلو قوي. حوالي نص كوبايه شطه، اللي يحب يزود يزود واللي يقلل يقلل، دي بقى اختياري. معلقه صغيره سكر، معلقه صغيره ملح. نقلب بقى الخلطه دي كده. ريحه الثوم والجنزبيل والبصل مش ممكن، يعني هي تتاكل كده لوحدها. لو في كمان صويا صوص السمك طعم الاسماك بيبقى طعمه حلو جدا. نقلبها كويس وما ننساش ان احنا كل فتره بنقلب الخيار علشان يتشبع في الايه، في الملح كده. الخيار بتاعي واقلبه تاني بالراحه عشان ما يتفتحش. يكمل بقى نص ساعه، بعدين نشطفه كويس قوي ونبتدي بقى ايه، نشوف هنحشيه ازاي. ده كده بقى الخيار بعد نص ساعه اتغسل، اتدبل كويس في الملح واتغسل. وانا بغسله بحاول ان اقلبه كده لتحت في المصفى، بحطه في مصفى وبحاول ان اقلبه لتحت علشان يصفي كويس قوي كل الميه اللي فيه، عشان اولا اتخلص من كل الملح اللي انا حطيته عليه، ثانيا علشان ما يبقاش فيه ميه وانا بحط فيه الحشو بتاعه. يبقى الحشو بتاعه ده، الحشوه اتدبلت مع بعضها كويس قوي في الوقت اللي كان فيه الخيار خلص. نجيب بس قطعه كده الخيار من اللي اتدبل معانا وندوقها مع الحشو. بسم الله. تمام. ما نزودش الملح هنا، يعني الخيار فيه ملح وصوص الصويا فيه ملح، هي نص معلقه ملح يعني او معلقه صغيره ملح صغيره كفايه قوي. نجيب بقى الخياره مفتوحه 4. بصراحه يعني نحشيها بقى كده ونشبعها الحشو بتاعها. نجيب علبه بلاستيك او ازاز، العلبه اللي بنشيلها في التلاجة يعني، نحشيها تاني. نرصها كويس قوي جنب بعض، نضغطهم على بعض عشان هم بعد كده الخضروات دي هتنزل الميه بتاعتها
جوه الخيار كده لحد ما نكمل بقى ايه كل العبوه. دي بقى ممكن الخيار ده مجرد ما نعمله ان احنا ناكله، حتى ممكن مع طبق رز ابيض تحفه. سهل جدا جدا، مفيش اسهل من كده. خضار بشرناه وحطيناه مع بعضه، تبلنا الخيار وحشيناه، وبقى عندنا طبق كيمتشي كوري بمنتهى السهولة. كده نكون حطينا خلاص اخر الكمية. شوية الحشو اللي فاضلين دول هحط لهم نقطة صويا صوص كده. الشطة اللي انا استعملتها النهاردة كانت الشطة الكوري، والشطة الكوري مش حامية قوي زي الشطة بتاعتنا، فلو هنستعمل شطة من البلدي بتاعتنا فيستحسن نقلل الايه الكمية شوية عشان ما يبقاش حراق قوي علينا. ده بنغطيه وبنحطه في التلاجة وبيقعد عندنا فترة طويلة، بس بندخله التلاجة مباشرة ما بنسيبوش بره. نجيب بقى شوية كرات، او لو البصل او مستعملين بصل اخضر كده شوية كده نزين بيهم الطبق بتاعنا. نحط الباقي هنا وش. دي بنغطيها كويس قوي كده كنا عملنا المخلل بتاعنا. وده طبق الاوي سوباجي او المخلل الخيار الكوري، سهل صحي لذيذ. الخيار فيه بيفضل مقرقش ومحتفظ بالقرقشه بتاعته. اي حد ممكن يعمله، ويبقى عندنا في البيت كيمتشي كوري بسهوله جدا. يا رب الطبق يعجبكم وتجربوه مع اكلات كوريه تاني ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.